بطاطا على بيض مع بيضات بيتر. تفضلوا يا جماعة، هلا بحطوا توم بطبخة. يلا. هلا بيتر عم بيقلي البطاطا مع زيت زيتون، رح تحط فوقهم الثوم بعدين؟ بعد شوي. مش المفروض هلا كانت تقلي الثوم قبل؟ لا، البطاطا بدهم وقت ليستووا. بعدين بتحط الثوم فوقهم. okay. شوية ثوم. ايه شوية ثوم راسين. شوي. ايه ايه بس. حركات انه هو شيف محترف. لا لا ما يخبصوا البطاطا. هلا عم بيجيب بيضاته بده يحطهم فوقه، كم بيضة؟ 6. بطاطا cubes مسلوقة مع ثوم وحامض وملح ونعنع يابس. بس انه معقول سلطة بطاطا وطبخة بطاطا وهي البطاطا. شو هي علفنا على احلى شيء البطاطا. اوه ليكم والله منظر بشهوا بشهوا. ماما قاعدة ناطرة الغداء وميتين من الجوع، وبيتر مرتاحة. كيف طلع؟ كيف طلع؟ كيف طلعت؟ يلا عم تسأل كيف طلعت؟ بهارها حر ونعنع، ما بعرف شو حط لها بهارات، بس ريحتها بتشهي. اوه بتشهي. هلا عم بحركون، عم بيعمل معهم حمص بطحينة. جهزت الطاولة، سلطة بطاطا، خضرة، حمص، طحينة بطحينة، شغل ايدين بيتر مش خالص. ماما عم بتدوق، شو رأيك؟ روعة، اطيب غدا. بس بدها ملح بيتر، بدها ملح. ايه يسلموا ايديك بيتر، يسلموا ايديك يا شيف. عم بخليني اعمل شيء انا. بمناسبة عيد الامهات بيتر حضر احلى سفرة، احلى وافخم سفرة حضر لك بيتر. بيض على بطاطا، ما تنسيها هاي ماما، ما تنسيها. بطاطا وبطاطا عز. شكرا.